اليوم قلت لكم نديرو uniquement créneau غير في الحومه هنايا. طفي ال veilleuse، بسم الله، شعل المحرك، بسم الله على بركة الله. هيا هنا غير هنا في الحومه راني خارج، كاين زوج كرارس قدامي، كاين زوج كرارس قدامي، راني محشور. لازم شوفوا كي تكونوا dans un endroit صعيب دير marche arrière، تخدم ب les rétroviseurs latéraux، واحد على اليمين وواحد على اليسار. اخدم غير ب les rétroviseurs latéraux وخرج غير بالعقل. شوفوا منين راني خارج، شوف كيفاش تخدم بجوج jambes، شوف كيفاش تخدم بجوج jambes، شوف المخرج هذا شحال ضيق. دوك نخرجوا تشوفوا تعرفوا شحال ضيق، شوفوا شحال ضيق. ما تدورش بزاف ال guidon، ما تلعبش بزاف ال guidon في بلايص كي تكون ضيق، كي تكون ضيقه عليك الحالة ما تلعبش بزاف بال guidon. شوف كيفاش تخدم بجوج jambes غير بالعقل. كاينه سيارة مورايا راني juste سوا سوا معاها، راكم تشوفوا السيارات كيفاش راني محشور في وسطهم. كاين الكونغو هادي وكاين هادي، مش عارف الا راهي تبان لكم، هاي اللي دوك نوريها لكم، هاي، وكاين هادي، هاي شوف، خرجت مليمتر غير بالعقل. نكمل marche arrière غير بالعقل. كاينه سيارة مورايا، شوف كيفاش تخدم برجليك. ما كلاش تنحي كاع رجلك من l'embrayage، ما عندكش الوقت باش تنحي كاع من l'embrayage، خدم بجوج jambes. شوف غير بالعقل، دير manœuvre، سقم روحك marche arrière باش تقدر تخرج بالعقل، غير بالعقل، غير بجوج jambes، toujours جوج jambes. وراك تعس، ورد بالك احياء الشعبية، رد بالك الاطفال الصغار، رد بالك، رد بالك، غير بالعقل برك. شوف غير بالعقل دركا ندورو غير هنا في الحومه. voilà، بسم الله على بركة الله، يا ربي وفقنا في هذا الفيديو ان شاء الله. بسم الله، ندورو غير هنايا في الحومه 11 دقائق ولا. دير clignotant، هاي حاطه السيارة، خليه نشوف واش راح يدير. او رايح من هنا، راك رايح منا، معليش، روح روح خويا، روح روح تربح. voilà، انا ندير demi-tour من هنايا، ندير demi-tour غير بالعقل، بالك كراس تاع الناس بالعقل برك. première، احبس احبس، marche arrière، voilà marche arrière، voilà، بلا ما تخيش حتى السيارة، احبط غير بالعقل، احبط غير بالعقل. ما كانش دير deuxième داخل الاحياء الشعبية، première غير بالعقل، ولا كانت plat طلقها point mort غير بالعقل. الا كانت حبطه واعرة ما ديرش point mort، دير première، احبطها première. دوك نشوفو زعما راح نديرو créneau هنايا. حبيت نقاري زعما، حبيت نقاري في هاد البلاصة، نوريها لكم قبل، نوريكم قبل البلاصة اللي انا حنقاري فيها، نوريها لكم بالكاميرا ومن بعد نقاريو فيها. انا حنوريها لكم، نوريها لكم. انا حنقاري في هاد البلاصة، هاي لك شوفوا، هاي لك انا حنقاري ما بين الكاميو وهذاك راكم تشوفوا فيها صح. دوك انا حنقاري فيها، راني وريتها لكم. دوك انا حنقاري فيها، هاي جات هذيك الجيران راهم جاو باش يقاريو. normalement ما نجينيهمش باش كاني بعيد. ندير marche arrière، ندير marche arrière ونطلع غير بالعقل. ولا خليها حتى تقاري، خليها رايحة تقاري، عاود اطلقها خليها تقاري. هاو قط صاحبي، هذاك القط هذاك اللي traversa دوكا، صاحبي هذاك، راكم شفتوه، شفتو القط هذاك، هذاك حبيبي، هذاك صاحبي. انا القطوطه هنا كاع صحابي. Bon، هم قراو الجيران هذاك، هم قراو. دوكا débrayer à fond، دير marche arrière ونروح نقاري في البلاصة هذيك اللي قلت لكم عليها. ابدا دور guidon وعس في rétroviseur، ابدا ما تدخلش direct، مستحيل تدخل direct، toujours ديري manœuvre، سقم روحك. نحبس هنا، نديرو manœuvre، نسقم روحتينا. انا سقمنا روحتينا، دركا عاود débrayer à fond، دير marche arrière وعاود. Voilà، هذا ال premier stationnement. دوك نعاودو نروحو لهيه ونوري لكم deuxième stationnement ونحبسو la vidéo باش ما نطولوش بزاف. نعاودو نخرجو. نعاود ندخل في البلاصة هذيك وين كنت حابس، malgré مضيقه بزاف. نشوف، نعاودو نولو نقاريو فيها ونحبسو les vidéos باش ما نحبش، انا كان بالكم ما نحبش les vidéos طوال بزاف. Les marches arrière، راني point mort، رجلك على ال frein، ماشي حبطه واعره. لو كان جات حبطه واعرة ندير marche arrière. Faut toujours contrôler الطوموبيل كي تكون في منحدر خطير، il faut toujours لازم تكون vitesse. بصح كي تكون منحدر شويه، ماشي حابط بزاف، ماشي حابطه بزاف، معليش تقدر هكذا غير بالعقل، وراك تعس وراك تقسم النظرة تاعك vers la gauche، vers la droite على les rétroviseurs، فلربما في اي لحظة يقدر يخرج لك كاش طفل ما بين الكرارس داخل الاحياء الشعبيه. امشي غير بالعقل، امشي 1 à l'heure، 2 à l'heure، غير بالعقل وراك تعس وقسم النظرة تاعك، شوف منه وشوف منه وقسم النظرة تاعك غير بالعقل. ما نقدرش نقاري في بلاصتي parce que كاينه كروسه راهي مقاريه تما. نعاودو نديرو un autre créneau. هنا كاينه كروسه مجينيتني، ما نقدرش ندخل في البلاصة هذيك، مستحيل نقدر ندخل فيها، غلق عليا الجار راهو مقاري. نعاودو نروحو نديرو deuxième créneau من الجهة اللي من هيه، deuxième créneau ولا pourquoi pas هنايا. Voilà، نديروها هنايا، نحبس هنايا، نوري لكم البلاصة قبل وين انا راح نقاري. اسنا نوري لكم البلاصه، من المستحسن نوري لكم البلاصة وين انا راح نقاري باش تفهموني. اسنا نوريكم البلاصه، نوريكم البلاصة في la caméra وين انا راح نقاري باش تفهموني. Voilà، نروح لهنايا هكذا ون orienter الطوموبيل تاعي. هاي البلاصة اللي انا راح نقاري فيها، هاي هذه هي البلاصه، هاي البلاصة اللي انا راح نقاري فيها. هاي لك شفتوها، هاي تبان، هاي بان البلاصة وين انا راح نقاري. Bon، بسم الله، ندير première، نروح قدام هادية الاوبل هادي، نعوجها شوية هكذا parce que راني في منحدر خفيف. C'est pas nécessaire de faire marche arrière في منحدر خفيف، اطلق بالعقل ودور la direction تاعك au fur et à mesure، دورها دورها au fur et à mesure دورها. كي تشوف انا لحقنا للنص à peu près، دور كلش وعس الطوموبيل هادي اللي قدامك وعس ال marche arrière هذيك اللي راهي في الخلف، كاين دوستورو في الخلف، عسو. دوكا ça nécessite ندير marche arrière غير بالعقل. هنا ضيقه شويه، ضيقه شويه، لازم plusieurs manœuvres. معليش نخرج نخرج. Voilà، حشرت روحي بزاف. اطلقها وعس، بالك تقيسني موراك، بالك تقيسني موراك. Voilà، نحبس، طلع frein à main، ابراكي كلش vers la gauche، première. راك تشوف ما كانش تنحي رجلك كاع، الا نحيت رجلك كاع من الاخر pour traverser نص متر، الا نحيت رجلك كاع راك تثقبو هذا اللي قدامك. Voilà، راني قاريت، c'est bon. Voilà، نحبسو هنايا بحول الله، وما كان ان شاء الله في la prochaine fois y aura d'autres tutoriels هكذا في هذا النوع هذا تاع double vidéo في فيديو واحد. وشكرا جزيلا على تتبعكم. نطفيو المحرك، نحبسو les caméras هكذا باش ما يخرجوش الفيديوهات، ما يخرجوش طوال بزاف. قلنا نحبسو les caméras في ان واحد كيما هذاك النهار، نحبسوهم في وقت واحد كيما بداو كيما نحبسوهم. وجد هذه، حطها هنايا، زيد تجيب هذه ال deuxième، حطها هنايا، وشكرا جزيلا على.